Everybody sing that shit. اليوم الراحة ديالكم ياك، يعني اليوم ديال الاسترخاء، فضلنا انكم تجيو لهذا المكان هذا، طبيعة. c'est vrai تيبان لكم هادشي غتقولوا مسابقة، mais راه ما فيها لا نقاط، ما فيها لا لاله فاطمة لا عبد الصمد، d'accord. اذا حنا هنا في هذا le jeu هذا غادي نلعبوا famille ضد famille ضد famille، يعني نتوما ثلاثة تلعبوا ضد بعضياتكم. هذه عامرة بواحد les billes ياك، هما هادو le moment اللي تنتيري في شي واحد تيعطيو واحد les couleurs. شدينا على البصرة. عرفتي الدراري قتلو تما لقينا ما نقتلو، كنا ندورو في الكوتش تا هو نحيدوها صاحبي. راجلي غا لقيتو في الدار هو يتيري فيا. خويا عرفتي تيرينا في كلشي طاح، هي غا هي ضربت تيريت فيها. الصراحة ال jeu كان زوين بزاف، حكنا لعبنا بيناتنا، واخا كانت الدقة كتجي قاصحة الناس ولكن زوين صراحة. تيرينا في بعضياتنا حتى شي حد ما زقل من الضربة. انا تيريت في صهيب واحد الناس طيحته ولكن ردها ليا، تحبست انا استسلمت. كما كتشوفوا le jeu كان زوين بزاف، amusant، ضحكنا نشطنا لعبنا، اتفقنا على شي وحدين عاوتاني اتفقنا على وحدين اخرين، اتفقنا على الرباطيين. ضربني منعم ولكن رديتها لهم، هانتوما ها هي. خفت جاني هادشي باش كنت كنقول واه صافي. après عاوتاني après حنا الاخرانيين. معاك وعرسوني بلي ما صهيب مشينا فيا قلت واحد الساعة المدام قلت لها كاين لي صهيب، كاين لي طنطا وخليني مع طنجه. صهيب قال لا طلع وانا نضربو عرفتي هنا ما عرفتش فاش تبلا. ولكن باش عجبني عاوتاني تا حميد قناص تعطى للراس يا اخي، اختار الرياض وصوت الوجه جابها لي في الخلق وانا ما فهمتش ال casque دايرها وضربها لي هنا. قلت غادي غادي انا بان لي واحد لقيت راه في السطح ولا مشيت الشجرة، ولكن مزيانه. وتا رقيه عطاتني واحد الضربة هنايا، c'est bon. خلاص المدام خلاص مقابله تبرقيك، ابو حميد ابو حميد ابو طنطان وانا تنعطيك عندك ما تسالها والله الا نياشه بالله. هاد الخرجه هادي الصراحة نقول لهم شكرا، حيت خرجنا vraiment تقربنا مع من بعضياتنا بزاف، وخرجنا على جو المنافسة وفهمتي خوينا راسنا.